السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، اليوم درت هاد الحليوه الرخامه ودرتها في ال moule ديال هاد القليبات، تتجي زوينة. درتها شكل داير ومربع، زينتهم بالشكلاط، زينتهم ب les fruits كل اللي تيتباعو، قطعتهم تتجي على شكل هكا. عندي التمر 1.5 كيلو ها هو. انا في عوض العسل ولا ال confiture درت التمر. عندي 1.5 كيلو ديال الكاوكاو حمرته، حيت ليه القشرة، تيجي على شكل هكا. هو دابا مقرمش زوين، غنطحنو. نطحنو دابا في الطحانه هادي، وغدا ما نطحنوش بزاف، غير شي شوية يبقى مهرمش. ودرتها وقلت نشاركها معكم. دابا غنطحنو. انا بغيت نشارك معكم كاع المراحل، الاخوات كلهم تيديروها. هو تيبقى على هكا مهرمش باش نطحنو بزاف مبقاش فيه ديك التقرميشه. كنشكر كاع اللي دخل عندي، مرحبا بكم، شرفتوني. ما تنساوش ديروا لي like و commentaire زوين بحالكم. تنشكر كاع خوتي وخواتاتي وليداتي وبنياتي كلهم تنشكرهم. تنطحنو غير تيترمش. هاد الحليوه تتعجب حتى الوليدات الصغار والكبار وكل شيء تتعجبو، وزوينه تتجي. دابا كله تيجي هكا مهرمش. دابا غندير التمر بعد ما بخرته وبرد، غنطحنو. انا ما بغيتش نديرو في الزبدة باش نشحرو، دغيا تيتعلق. قلت حسن نطحنو هكا، وتيبقى الواحد يطحن ويقلب بشوية بشوية حتى تيطحن ولا بحال الشكل pommade. الواحد يحسن ما يشري هكاك معجون ما عرفوه باش مصايب. لما ياخد، انا خديت داك التمر شوية قاصح شوية، و قلت حسن نصايبوه في الدار وتيجي زوين. غنبقى نطحن شوية بشوية التمر حتى يطحن مزيان، يولي بحال شكل البوماد. دابا واخا قاصح تيكون تيولي معلق. احسن الواحد يصايبو في الدار ما يشريش معجون داك اللي تيكون في الباكيات. هكا يصايبو في الدار، عرف على يدو، عرف الطريقة ديالو. في الاول خصو غير يطحن ويدير شوية الخلاط ويجمع راسو صافي كتعرفو. دابا انا غنخلطو مع الكاوكاو غنديرو في الثلاجة. ملي نكونو نعمرو به شي حلوة تنديروه في الثلاجة حتى يشرب شوية، ها هو تيجي على الشكل هكا. اللي بغى يخليه غير هكا، اللي بغى يزال نزيد شوية نطحنو باش نعجن به الكاوكاو. ها هو دابا راه ساليتو طحنتو، تيجي على الشكل هكا وزوين، تيجي كلشي صحي، كاوكاو والتمر. اللي بغاة هكا يديرو غير كويرات، يديرو في الجنجلان وياكلو، بعوض ياكل تمره ياكل هكا ديك الكويره، شي كويره هكا ولا. ولكن شي مناسبة راه الواحد خصو يزين الحليوه. ودرتها وقلت نشاركها معكم. درت القرفه، درت انا جوج معالق ديال القرفه، وغادا نبقى نخلط بشوية بشوية تندخل هاد الكاوكاو في التمر. دابا غنزيد واحد شوية من المزهر، ندير معلقه صغيرة، غنزيد شوية اخر، غندير جوج معلقات صغار ولا معلقه كبيرة، تعطي واحد المذاق زوين لهاد الكاوكاو. بحال هكا راه درت فيه زبيده، غير تقطع ليا الفيديو، تيجي معلك زوين. دابا غندوب الشوكولاط باش نزين به الحليوه. خديت انا كالا، بعد ما ذوبته يجي على الشكل هكا، تنديرو في هاد المول، تنخليه واحد شوية يقصح، وعاد تنبدا ندير الكاوكاو ديالي. انا اخترت الشوكولاط ابيض. دابا غنديرهم في الثلاجة يبردوا وعاد يجمدوا تاني، يجمدوا عاد. ودابا جمد، دابا غندير هكا بالكويره ونبرك، نبرك هكا بمعلقه. ساهله هاد الحلوة، ما فيها لا الفران لا والو. دابا مني غنعمرهم وداكشي نخوي لهم الشوكولاط الابيض من فوق منهم. صافي، وغنديرهم في الثلاجة يجمدوا وغنزينهم كله باش بغى يزين. مع هاد فيهم واحد الحفيرات غنزينهم باش ما بغيتي بالشوكولاط ولا. انا زينتهم بهاد les fruits، ها هما صيبتهم غير في الدار. دابا نشاركهم معكم. والشوكولاط ganache زينت بيه حتى هو، درتهم مربعين. وبالصحه والراحة.